برياني اليوم، برياني غنم وبرقبة الغنم، وصلة من رقبة الغنم. نعم، وخلون نبلش بهاي الوجبة جاهزة والكاملة بدون ما نضيع اي وقت. يلا نبدي، بسم الله. شوفون هاي طبعا قطع رقبة الغنم. هبو لولو يا حبيبي، عشاق البرياني اعذروني على هاي المشاهد، سوي لكم برياني. نبدي بسم الله، تفضلوا. ردة فعلي على الطعام. الحشوة المدمسة وطعم الرقبة يا أخي مميز. هاي رقبة الخروف يا حبيبي، تفضل تفضل. بالبهارات الأصلية وبالتتبيلة الأصلية. لا لا، طعم الرقبة فد شي رهيب، وسويتها بالدهن الحر طبعا، بالسمن الحيواني البقري. مثل ما تشوفون الوجبة شلون تلمع لمع. فين هاي؟ فين هاي؟ فين هاي؟ هوب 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 هوب. التتبيلة رهيبة، الشغل صحيح. هذا الحساء مالته مثل ما تشوفون هالشكل. اوه يلوم البصرو، الصراحة ما يحتاج تضيف له اي شيء، الوجبة اشوفها متكاملة، لوحتها تحفة. الحشوة عبارة عن بازاليا وجزر وبتيته. وبصل مكرمل. لحم الرقبة أشوفه بالبرياني يرهم، ما بي شحوم زايدة، وهو بنفس الوقت طري بدون ما يكون بيه شحوم زايدة. شوف الشحوم صايرة بين اللحم، بين اللحم الشحوم والترتيبات. تحسه زبدة. الكرملة مالت الحشو رهيبة. أحب الحشوة تكون مدمسة مدمسة ومكوناتها مثل الحميسة متلاصقة. يعني من تخبطها ويا التمن، ها؟ تصير لقمة واحدة تجمع لك التمن كله. شوف اللون، شوفوا لي لون لحمة الرقبة. بيها 10 لترات مي اللومية.